السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الناس ديال كازا berger allemand, les passionnés bleu berger allemand. J'espère que vous allez bien. Donc كما جرت العادة chaque fois كنابورديو معاكم واحد لو سوجي اللي ان سوجي اللي كيهم الكلاب. دونك سبقنا وهضرنا على l'ADN, على لا ديسيبلين ديال الايبو, على لا ديسبلازي كوم مالادي, على لا كونسانغينيتي. دابا غادي نهضروا لكم على لاليمونطاسيون عند الكلاب. دونك التغذيه عند الكلاب. دونك بروبليم ديال لاليمونطاسيون في المغرب كي لا بلوبار كي ياخذوا لي كروكيت. دونك بلا ما كيقراو عليهم والو, ما كيعرفوهمش كاع شنو لا كومبوزيسيون ديالها. كاين اللي ما كيردش ليها البال. لا لو بروميير روغار ديالنا كيمشي لنا النسبه ديال البروتينات, على اساس ان البروتينات هي اهم حاجه في هذوك لي كروكيت, وكنساو لي زوطخ نوتريمون اللي كيحتاجهم الكلب. دونك معايا هاد المره هادي مسيو احمد الداودي اللي بارطاجا معايا لا كونيكسيون, حيت لا فان دو موا لابونمون سالات لا كونيكسيون. سي عبد الصمد ابو ريان كاريا, مرحبا. مهدي بقالي اوبال. دونك مرحبا بالسي مهدي, راه من الداخله كنرحبوا بك معنا. دونك جيسبيغ انكم تستافدوا معنا, وغادي نبداو على بركه الله مع السي احمد. السلام عليكم. دونك كيف ما قال لكم الاخ المره غنشد التليفون مفتاح, غنهضروا على لاليمونطاسيون. دونك في لاليمونطاسيون كاين المهم التغذيه ديال الكلاب, راه كاين كل واش كيوكل كلبو باش بوغ اتر كلير. دونك الا جينا نشوفوا كاين ديفيرونت فاصون. بروميير فاصون اللي هي سامبل و كيهضروا عليها الناس بزاف هما لي كروكيت ولا لاليمونطاسيون كوميرسيال. ومن بعد في لاليمونطاسيون كوميرسيال كاين لي كروكيت ولي باتي, ومن بعد كاين لي راسيون ميناجير, صدير الناس اللي كيطيبوا كلابهم ولا كيعطوهم لي ديشي دو طابل. وكاين الماكله اللي دابا عاد ولا الطوندونس هي لو رو فيدينغ اللي كيسمعوا الناس بالباخف, تيقول لك باخف موني باخف وداكشي. دونك هادو سي 3 فاصون دو نورير سون شيان كي سون ديفيرونت, وما كاينش نيسيسيرمون وحده احسن من الاخرى. كاين الناس يقول لك لا عطيك الكروكيت باش يطلع مزيان. سينو هذا سي فري كو لي كروكيت لافونتاج اللي عندهم سي كو الا خديتي دي كروكيت اوت غام تيكونوا ايكيليبري سور لو بوين دو فيو فيتامين بروتيين ايتترا. ولكن ما تنساوش هذوك لي كروكيت خصنا نعرفوا باش مصيبين, بعدا كاين باش هذوك لي كروكيت شنو هما لي كومبوزون ديالهم. الوغ في لي كروكيت كاين ثلاثه ديال لي كومبوزون, كاين لي بروتيين, لي ليبيد ou les glucides. هادو هما les trois majeures compositions des croquettes. لا ماتيغ غراس هي هما les lipides. لي ليبيد فوالا. دونك فاش كنجيو نقراو les étiquettes ديال les croquettes يقول لك هادي فيها 30% de protéines, 17% de gras, مزيانه. ولكن الجليسيد عمركم ما تلقاو مكتوبه نوار سور بلون في ان ساك ديال les croquettes شحال فيه ديال les glucides. دابا اون فيت المشكل اللي كاين خصنا نعرفوا شنو هي لا ناتور ديال لي بروتيين اللي في لي كروكيت ديالنا, حيت كاين دي بروتيين دوريجين انيمال وكاين دي بروتيين دوريجين فيجيتال. وكاين دي زيتود اللي ماشي دي زيتود مي كاين دو فيلوزوفي. اون فيت كاين واحد لا فيلوزوفي كتقول لك اسيدي الكلب يديريف سي ان ديسوندون ديال لو لو qui a été apprivoisé par l'homme. Le loup c'est un carnivore, donc ceux qui ont un régime alimentaire composé essentiellement de protéines animales. Ou qu'il y a la philosophie qui dit que oui, le kelb c'est un descendant de le loup, il a été adopté par l'homme. شحال هادي حنا مربين هذا الكلب, والكلب il a évolué, il est devenu omnivore وكياكل كل شيء, et donc il assimile même les céréales, les végétaux, etc. Donc دابا هادو ما كاينش فريمون شي دراسه كتقول لنا نوار سور بلون بان راه لي سيريال كيضروا الكلب ولا لا. دونك ولكن هاد ديرنييرمون كنسمعوا بزاف ديال الناس يقول لك لا خصنا ناخذوا دي كروكيت اللي ما فيهمش لي سيريال, ولا لا ما خصناش ولا خصنا ناخذوا نعطوا الكلاب ناهر اللحم وداك الشيء وهذا وهذا. باش نرجعوا دونك لي ماتيير اللي كي كومبوز لي كروكيت. دونك لي بروتيين, لا سورس ديال لي بروتيين شنو هي, واش دوريجين انيمال ولا فيجيتال. Donc, تيقول لك الكلب il assimile mieux des protéines qui sont d'origine animale. Donc هي donc خصنا ناخذوا des croquettes اللي يكون فيهم plus de la volaille, du poisson, ou la
ou de la viande de l'agneau ou là de porc. Alors, en général, فاش كنهضروا عاوتاني على les matières grasses, c'est la même chose. كاين اللي كيقول لك c'est des matières grasses qui sont d'origine végétale, c'est-à-dire c'est de l'huile végétale tout simplement, بحال l'huile de table اللي كاينه ولا des dérivés d'huile ولا هذا. Mais idéalement, تيقول لك عاوتاني le chien il assimile mieux les matières grasses d'origine animale. دونك ندخل انا دابا. دونك ما كنقدروش نهضروا على الكروكيت بلا ما كنهضروا على لي سيريال. دونك لو بروبليم كي سو بوز عند لي سيريال هما لي ميكوتوكسين. هاد لي ميكوتوكسين ولا سو سون دي شامبينيون ملي كنهضروا على ميكوز ولا سي شامبينيون لي توكسين سي بوازون. دونك شي حاجه اللي كتسمم الكلاب. هاد لي ميكوتوكسين كاين اللي فيهم كيدير لنا لا نيفروتوكسيسيتي، دونك كيضر لنا الكلاوي ديال الكلب لي غان. لي باتوتوكسيسيتي دونك سي براتيكمون كيمشي ليا ديراكتومون للكبده. لي ماتوتوكسيسيتي كيقيس ميم لا بوال لا موالي بينيير اللي كيتصايب لنا لي غلوبول روج اي لي بلاكيت. وكاين اللي كيمشي لنا ميم كيدير لنا اون سورت دو توكسيسيتي في لو سيستيم نيرفو عند الكلب. دونك هاد لي ميكوتوكسين راهم كاينين براتيكمون في كاع لي كروكيت. حيت شفت انا درت دي ريشيرش وشفت ان دوكيومونتير qui a été réalisé en France ومشاو ميم عند ان لابوغاتوار انديبوندون وعزلوا كاع لي مارك ديال لي كروكيت. جو ديغي لي كروكيت من كاتيجوري العيانه حتى لو هود كام بريميوم، ولقاو ان كلهم فيهم دي ميكوتوكسين. دونك هاد لي ميكوتوكسين دونك راه كتكون في لي سيريال سو سوا مايس بلي غي ولا ميم فارين ديال الصوجا اللي كتكون في لي شون افون لا ريكولت ديالها. وميم اللي كنهضروا على كروكيت سون سيريال راه ميم بدلوا هذاك السيريال بتو سكي خضره فيجيتال. دونك حتى ميم هذيك الخضره اللي كيكونوا فيها بارفوا كيكونوا فيها حتى هي des mycotoxines. Je prends un simple exemple les mycotoxines. Donc خديت des notes اللي منهم aflatoxine, ochratoxine, زيغالينول. دونك هاد الزيغالينول انا هي اللي خلعتني سورتو عند لي شا. سي ان بيرتورباتور اندوكرينيان. دونك كتدخل ميم في لا ريبرودكسيون ديال الحيوان كتحبسها، وميم كتقدر تكوزي لينا دي مالفورماسيون. دونك بلا ما نهضروا على المشاكل ديال الكلاوي، بلا ما نهضروا على بزاف ديال الحوايج. دونك لو بلوز امبورطون اي سكي ا روتونير انا بور موا لو شيان سي ان كارنيفور. حيت الا شفنا لو تيوب ديجيستيف ديالو ولا قارناه مع لي زانيمو لي زيربيفور، donc ça représente 3 fois sa longueur, la longueur ديال الكلب ولا ديال المش. le tube digestif ديالو ça représente 3 fois la longueur ديالو. par contre il a قارناه مع كبش ولا مع بقرا par exemple، راه le tube digestif ديالها راه c'est 30 fois la longueur ديالها. ce qui fait دكتور كرم نكمل اللعيبه ديال داكشي اللي بغيت نوصل ليه ونقول لكم. دونك نشوف لا كيسيون ديالك. سو كي في لي زيربيفور عندهم لا كاباسيتي دو ديجيري داسيميلي لي سيريال احسن من الكلاب والقطوط اللي هما ديجا سون دي كارنيفور. راه الا شفنا غير السنينات ديالهم راهم مستشفين مزيان بوغ ديشيكتي لا فيوند باش ياكلوا اللحم باش سو سون دي كارنيفور انا بوغ موا. دونك اي دو كو لا فيوند pour mes chiens là, pour ma chienne, ça représente 4 fois par semaine quand tu as de la viande crue et 2 fois par semaine quand tu as les croquettes de haut de gamme. نقدر نقول لكم ملي عرفت شنو واقع وقريت لقيتهم انهم كلهم فيهم لي ماي كلهم مصوبين براتيكمون بواحد 50% ديال السيريال. باش نرجعوا جوستومون لا كومبوزيسيون ديال لي كروكيت ونجاوبوا على داكشي اللي قال الدكتور كرم. قال لك il faut pas confondre origine de protéines et appellation industrielle. Pour l'appellation croquette poulet on doit avoir légalement 3% d'origine de poulet pour que le reste exactement. وهاد القضيه ديال يعطيني طون بورطابل وهاد القضيه هذه ديال الواتساب راه قيت هاد السبيد هذا. En ce qui concerne l'étiquette des croquettes, l'étiquette, il faut faire attention à l'ordre des ingrédients. هذاك l'ingrédient اللي تيكون الاول هو اللي تيكون منه بزاف. C'est-à-dire بحال دابا الا دار لك غي هو الاول، ça veut dire l'ingrédient le plus utilisé dans les croquettes هو le riz. Et des fois les fabricants ديال les croquettes تيلتجؤوا لواحد les techniques كيبدا يدير لك maïs
gluten de maïs, farine de maïs. هما راه كلهم مايس غير باش ما يجوش هما الاولين بحال دابا كيدير 20% ديال ولا 10% ديال الماïs و 10% ديال gluten de maïs و 10% ديال la farine de maïs. Et ça revient en fait au final à avoir des croquettes qui ont 30% de maïs. وعاوتاني فاش يقول لك des fois تيقول لك 40% de poulet. هذيك 40% de poulet, il faut savoir que le poulet c'est vrai que فعلا peut-être ça représente 40% de poulet ولكن هذاك الدجاج خضر الدجاجه تقريبا راه 70% ديالها كله ما سي دو لو. Ça veut dire que فاش كدوز داك لو بروسيسوس اندستريال ديال لا كرياسيون ديال لا فابريكاسيون ديال لي كروكيت راه كيهبط هذاك لو نيفو. دونك ما كيبقاش لي بروتين اللي ريزيديو اللي كيبقاو من هذيك 40% راه تبقى شي حاجه قليله كي ني با سيغنيفيكاتيف بارابور لو بورسونتاج انيسيالمون exprimé La même chose à Dr Karam par rapport à la question d'Yalcom, on doit avoir légalement 3% d'origine poulet, le reste peut avoir n'importe quelle origine. Donc, par exemple, je prends un simple exemple, là, les croquettes, les fiumes le bœuf. Donc, comment dirais-je, la nomenclature حاطينها. Donc, ملي كتلقى au goût de bœuf, donc ça représente la quantité qui est représentée avec les croquettes, c'est inférieur à la 4% de le bœuf. Donc le reste ce sont des céréales. Au bœuf ou avec du bœuf, donc la quantité représentée là, il y a entre 4% et moins de 14%, من هذيك 15 kg ou 20 kg اللي كاينه في هذوك les croquettes. Le reste, donc il حسبنا 14% من 100%, ça va nous donner واحد plus que 75% ديال les céréales ou les glucides. Donc, riche en bœuf, effectivement, ça représente entre 14% et moins de 26%. Donc, même quand je vois l'appellation riche en bœuf, ça veut rien dire pour moi. Marque bœuf, donc, la quantité de bœuf comprise entre 26% et moins de 100%. Tout bœuf, viande de bœuf à 100%. Donc, même fait les appellations, riche en bœuf, ou les كنشوفوا راه ça veut rien dire. Donc la quantité elle est minimale, elle a même elle a 14% ou la 3%. Donc Ayoub Shqaq, question marketing. Effectivement c'est question marketing. Donc ملي هضرنا على les céréales كاينه واحد لا كومبوزيسيون اللي ما كيهضروش عليها في les croquettes اللي هي les glucides. Donc وفي كاع les marques donc كنلقاوها que ça varie entre 30% وتقدر تمشي لنا حتى ل 80%. حيت علاش لي غلوسيد باسكو بور فابريكي ديك اسمح لي قاطع لا مزيان بور علاش لي غلوسيد ils sont indispensables pour la fabrication des croquettes, qu'elles soient sans céréales ou avec céréales. Et pour faire des croquettes et qu'ils aient la forme endurcie ou ما يتفرتوش خص يكون فيهم l'amidon. Et donc هاد l'amidon منين تيجيبوه même les céréales, même les pommes de terre ou les petits pois ولا شي يديروا la gourge ولا ما عرفت شنو هو. Donc ils utilisent des choses qui vont nécessairement avoir de هذاك كي اللي يعطيهم l'amidon باش يشدوا les croquettes la forme ديالهم. Donc et le plus important et ce qu'il y a à retenir c'est que nos chiens ils n'ont pas besoin de glucides parce qu'ils peuvent eux-mêmes synthétiser هاد الجلوسيد ديالهم à partir de la viande. Donc il عطيتي الكلب ديالك اللحم راه هو غادي synthétiser الجلوسيد. Donc اللي غادي يحتاج. Donc c'est surtout هاد la quantité ديال الجلوسيد هي اللي ما كنلقاوهاش بزاف ما كنلقاوهاش كاريمون في كاع لي كروكيت ما كنلقاوهمش دايرين شحال ديال الجلوسيد اللي كاينه عندنا في هاد لي كروكيت. ملي كنهضروا على لي جلوسيد راه سو سون دي سكر. En fait c'est des sucres lents, c'est l'amidon, des sucres lents بحال اللي كاين في الخبز بحال اللي كاين في الروز بحال اللي كاين في الطرا بحال اللي كاين في لي سباغيتي المهم في لي ديريفي ديال لي سيريال. و sinon pour calculer هذاك لو طو ديال لي جلوسيد ديال لي كروكيت سي ان كالكول ماتيماتيك سامبل. كنديروا 100 موان كاع دوك لي بورسونتاج اللي عاطينا بحال دابا الا عطيك 30% دو بروتين دير 30 بلس 17% دو ماتير غراس هي 47 بلس 10% d'humidité هي 57 plus 1% de calcium, 6% de les cendres brutes, etc. On va tourner autour de 40% de glucides en général pour les marques les كاينين اللي كنعرفوا. Oh, le problème qui se pose c'est que كنرجعوا كلابنا الدجاج وكنرجعوهم اكباش حيت ولينا كنعطيوهم ملي كتلقى كروكيت في 80% ديال لي سيريال وكيعطيك بروتين ما كاتبش لك لوريجين ديالها.
راه سي فريمون غراف حيت l'anatomie ديال الكبش راه ماشي هي ديال الكلب دونك الكلب راه une peut pas زعما digérer ولا une peut pas assimiler les céréales en grande quantité tout en sachant que في هذوك les céréales فيهم des mycotoxines donc كنعرضوا كلابنا chroniquement de façon chronique لهاد les mycotoxines اللي كيما هضرت كيديروا لنا l'hépatotoxicité la néphrotoxicité beaucoup de problèmes causés par les mycotoxines اللي كاينين في لي سيريال واللي كيتكونوا في لي شون افون لا ريكولت ديالهم واللي كنلقاوهم في لي كروكيت اللي كنعطيو لكلابنا راه لا ميم شوز ميم بوغ لي باتي راه ما كنلقاوش فيهم اللحم شي واحد كيحل الباتي كيلقاه مدسم كيقول لك فيه كرات ديال اللحم راه سانا غيان افوار حتى هو il comprend de l'eau 70% ديال الماء ديال الماء لا بواط 70% وفيه une quantité ديال لي سيريال sauf que قليله par rapport si on la compare مع les croquettes. المهم انا السي مفتاح هادشي تيقول كله زوين ولكن زعما كي نجي بارلا افيك دي فيتيرينير افيك دي جون دي زيلفور وداكشي بزاف تيستعملوا دي كروكيت فيهم دي سيريال وهاد القضيه ديال لو شيان il est carnivore ça commence à devenir très très tendance ولكن فريمون راه كاين شي كلاب بشحال هادي كابرين غير بدي كروكيت افيك دي سيريال ولا كاع شي وحدين كابرينها الخبز والماء والنخاله وطالعين مزيانين وتيعيشوا 12 ans 13 ans ils ont pas de problème de santé ni rien du tout donc هادشي encore ça reste à confirmer مازال ما كايناش شي étude اللي وضحات هادشي شي كا كلينيك avec des chiens de la même race une étude اللي دايرين فيها شي وحدين كلاو ان échantillon كلا ماكله فيها لي سيريال وواحد كلا ماكله فيها غير اللحم وعطاو لي كومباريزون شوفوا لي مالادي اللي غيخرجوا دونك en fait Voilà, donc عندنا واحد témoignage. Donc la croquette à base de céréales est très incriminée en retournement d'estomac. Donc retournement, qui dit retournement d'estomac dit opération sur le champ, dit le motch. Donc voilà. Donc c'est ça. Sinon, sinon donc pour passer le deuxième point, la ration ménagère. Là, مازال نكمل. C'est que même أنا ce que j'apprécie surtout en Europe là en France, c'est que هذوك الناس فريمون كيهضروا في كل شيء وكيكون عندهم واحد لو بارطاج وواحد ليشونج واخا كيكون هذاك لو لوبي ديال لاندستري اللي كتصايب هاد لي كروكيت هذوك كيكون مجهد واخا هكا كتلقى دي شيرشور كتلقى دي كومون ديراج دي توكسيكولوج اللي كيهضروا في هادشي وكيفسروا لي دونجي ديال لي ميكوتوكسين اللي كيكونوا في لي كروكيت دونك ما نساوش ان بور موا لو شيان سي ان كارنيفور كتبدا غير من سنانو غير من لو تيب ديجيستيف ديالو دو بريفيرونس ان لاليمونطاسيون ديالو تكون ا باز دو فياند دونك ميم هذاك لو ريجيم باغف اللي ولا دابا طوندونس دونك راه سي ا باز دو فياند كرو الوغ المهم باش ندوزو لو دوزيام بوين اللي هو كيمشي ليا دونك وميم راه شفت دي دوكيومونتير ولا دي روبورتاج داروا مع دي فيتيرينير قالوا لهم كوم كوا كو يا دي مالادي كي سون كوزي بار لي كروكيت que ce soit diabète dermatite donc la néphrotoxicité donc insuffisance rénale ou la insuffisance hépatique donc beaucoup de maladies les ou là qui et ça représente 50% ديال الكلاب ولا ديال المشاش اللي كيجيو عندهم causé par les croquettes donc par contre si Ahmed Daoudi, elle est pas tout à fait d'accord avec moi. Je suis pas tout à fait d'accord. J'ai pas encore vu une étude claire et nette à ce sujet. D'ailleurs, on voit bien qu'il y a la quasi majeure partie des chiens, ils sont nourris avec des céréales. Et avec le lobby de l'industrie Kain. Donc, ils ne peuvent pas financer des études. En tout cas, moi, peut-être. Mais quand je vous club عايشين actifs, ناشطين en santé واكلين داكشي. Voilà, donc ça représente toujours un point d'interrogation. ولكن كاينين des philosophies, comment dirais-je, des écoles qui disent il faut pas nourrir un chien contre nature. Donc c'est un carnivore. خاص 80% ولا 90% ديال الاليمونطاسيون ديالو يكون فيها لا فيوند ولا فيوند نوبل دونك طروفه ديال اللحم ماشي كركاسات بزاف والالعاب السحريه باش ندوزو لو دوزيام بوين اللي هو لا راسيون ميناجير الناس اللي كيطيبوا لكلابهم حتى هذيك سي اون فاصون دو نورير سون شيان هي لو سول انكونفيون ديالها يفو ساسوري باش انك تعطي الكلب ديالك اون اليمونطاسيون اكيليبري
ستادير يكون خص بروبابلمون تعاونوا افيك دي فيتامين ولا شي حاجه، باسكو لا ديفيرونس انتر لي كروكيت و لي راسيون ميناجير سورتو لا درتي مثلا نهار الروز والدجاج، on va dire que ça va manquer de lipides et ça va manquer المهم les matières grasses غيكونوا ناقصين وحتى لي فيتامين غيكونوا ناقصين. اونتر اوت لي فيتامين اللي الكلاب تحتاجوا بزاف هما فيتامين A, vitamine C un petit peu, ou je pense plus vitamine A c'est très bon pour les chiens. Il est vrai la دونك pigmentation. ونقدروا نشرحوا واحد الحاجه. دونك ملي الكلب كياكل هذيك الماكله اللي كتعطيه انت لي كروكيت، دونك شنو كنقدروا نربحوا منها هي لا كاليتي د سيل. دونك وهذه كتكون في الكروكيت هوت كام. دونك فوالا لا كاليتي د سيل اللي كنقدروا ناخذوا. مي باغ كونطخ كنلتجئوا لبزاف ديال الحوايج اللي منها ويل دو سومون ولا فارين دو سومون بور كومبليتي هذيك الماكله ديالو en termes de nutriments. Donc voilà. Sinon pour la qualité de sel, pas toutes les marques, mais كاينه واحد لا مارك. اخويا استرجم الصاد وشعل لا كليم اخويا الصاد. Donc pas toutes les marques, mais surtout واحد لا مارك اللي معروفه عندنا بزاف هي اللي عندها elle est très bien pour la qualité de sel ديالها. Donc je sais pas واش ندخلوا لا ما تقولهاش ما تقولهاش ديال لي مارك حسن ما. سينون باش ندوزو، ولكن ميم هذيك لا مارك راه شبعانه ضرا بيان سور شبعانه بحال كتعطي لكلبك النخاله ولا بحال الكلب كيرجع بحال شي دجاجه. تري بيان. وميم هذوك الناس اللي كيسمح لي السي احمد، هذوك الناس اللي كيطيبوا لكلابهم بزاف راه الي فريمون ديكونسيي انك طيب العظام. دونك تشد الدجاجه بالعظام ديالها وطيبهم. علاش؟ حيت العظام كيقصاحوا وغتولي فشي بيرفوراسيون ديستومون ولا بيرفوراسيون او نيفو ديال لانتستان ديالو. دونك الا كنتي غادي تعطي اللحم دو بريفيرونس عطيه، الا كنتي غطيب طيب اللحم بوحدو. الا كان هذاك اللحم فيه العظام دو بريفيرونس عطيه ليه خضر، كوم سا راه الكلب غادي يكراكيه وغادي تبنن هذيك الحلاوه ديال داك العظم خضر. حيت العظم خضر فاش كيهرسوا الكلب كيطرطقوا كيتقسم، ما كيديرش ما كيتشوكش. فوالا اكزاكتومون ما كيوليش قاصح. دونك جي في بوكو دو كاد بيرفوراسيون الكلاب اللي ماتوا فيها. منها ميم واحد بنت الكلبه عندي اللي خدات عظم ديال الدجاج. دونك دوكو سيتي لا بروميير فوا وكان داك العظم طيب مزيان. دونك خداتو من البوبال ديال الفيلا فين كانت، والكلبه ميم ديك الساعه دارت اون بيرفوراسيون ديال ليستوما ديالها. بلاتي بغيت نجاوب على واحد السؤال ديال السي كريم عجبني بزاف، ديال هادو قال لك الكوب اللي جاو من هولندا عطاو للكلب ديالهم دجاجه حيه. والله وي تيقناك هذاك. باش نرجعوا لو ترويزيام بوين اللي هو الرو فيدينغ. هذاك الرو فيدينغ تفرحها معاها تفرها معاها. تفرها معاها والله تفرها معاها. هذاك لو كونسيبت هذيك تفرها في شكل. قال لك اسيدي هذاك الباخف لو رو فيدينغ فيه دو موديل. كاين الباخف شنو معنيتها؟ بيولوجيكلي ابروبرييت رو فود ولا بونز اند رو فود. وكاين هذا الباخف هذا، وكاين واحد لو موديل واحد اخر تيعيطوا عليه بري موديل. شنو هو زعما؟ كاين هذاك الكلب خص يبقى عنده لانستان ديال لاشاس وتيلوحوا ليه لا بروا ديالو هكاك باش هو ياكلها بريشها ويدبر راسو معاه وياكل لي بارتي اللي بغا ويخلي اللي بغا. دونك هذاك لو موديل ولا تا هو تري اون فوغ في لامريك دو نور. في امريكان ولاو بزاف تشوفهم تيجيبوا. انا كنت نقرا في واحد الفوروم واحد السيد ضرب واحد لو سير في الطريق هزوه قال لك تا لحو كلابو كلاو فهمتيني لحو بحال هكا. دونك الكلب كيرجع للطبيعه الحيوانيه ديالو ديال الافتراس، كياكل داكشي اللي بغا هو من دونك ولو فيت اننا كنعطيوهم الكروكيت واخا ولا ولفوا الكروكيت. وكاينين الكلاب اللي كنعرفوهم حنا عايشين غير باللبن وبالخبز والماء والنخاله كاع داكشي اللي كاين. مي كاينين دي جون اللي جربوا هذا الريجيم اليمونتير اللي ولاو كيعطيو د لا فيوند كرو ولا كيعطيو 90% ديال الاليمونطاسيون ديال كلابهم ديال لا فيوند. بانت على كلابهم في الصحه ديالهم سورتو في لا كاليتي ديال لو بوال، حيت بلوس كو 90% ديال هذاك ديال البوال ديال الكلب سا لا كومبوزيسيون ديالها هي دي بروتيين. دونك فوالا دونك واللي لقاو على الكلاب ديالهم الراحه ديالهم. كاينين ميم دي جون اللي عاشوا مع كلابهم وعطاوهم اون اليمونطاسيون اللي كانت كلها كروكيت وقعوا لهم دي بروبليم دو ريبرودكسيون دو مالفورماسيون في الكروش ديالهم اللي الكلاب كيتزاوجوا كيولدوا كلاب مشوهين. حيت كاينه كما قلت راه لو فيت انك تعرض كلبك لهذوك لي ميكوتوكسين راه راه غيأثر على الصحه ديال الكلب ديالك. وسيرتو اللي كنشوفوا بزاف واللي كلشي عارف ان الكروكيت كيضروا في الكلاوي ديال الكلب.
Donc, Okima, docteur Karam, elle a confirmé comme quoi que le retournement de l'estomac, il est causé par les croquettes, ou là, les croquettes à base de céréales sont incriminées في هذه القضية هذه. دونك سي سا. دونك باش نرجعوا لو ديرني بوين اللي كنا كنهضروا عليه ديال البارف. الوغ البارف ان فيت سي كوا؟ سي il faut donner للكلب ديالك de la viande crue et diversifiée. Donc يكون منها des os charnus, c'est-à-dire العظام فيهم اللحم, de la viande ou un petit peu de graisse, ou tout ce qui est aba, c'est-à-dire الكبده, القلب القنصه القنصه المعده ديال المعده اللعيبه ديال. اشرح لي اخويا كريم شنو هي القنصه الله يحفظك. المهم دونك هي المعده ديال الدجاج مقلوبه هذيك كيقلبوها. شنو هذيك المعده هذيك حتى لا ماشي المعده هذيك كتعمر المهم القنصه هي المعده اكزاكتومون. حنا كنسحبوا شي اللي كتكون دونك سي سا. يكون ديفيرسيفي وتيعطيو شويه ديال لي ليغوم وشويه ديال لي فروي, ولكن il doit pas y avoir de riz باش تكون باخ. ما خصش يكون الروز, ما خصش يكون لي كروكيت, ما خصش يكون ما خصش يكون الروز ولي كروكيت وخاص فوالا اكزاكتومون لي سيريال ما كاينينش. وكيديروا كاين اللي كيدير خضره طيبه باش يقتل هذوك لي ميكوتوكسين اللي كيكونوا فيها, باش يعطي يكون متاكد بان غيعطي الكلب ديالو ولا المش ديالو واحد لاليمونطاسيون كي 100% ناتوريل, وكيزيدوا واحد دونك شويه ديال الخضره فهاديك لا كونتيتي اللي غادي يعطيه. سا ريبريزونت واحد 2% ولا 3% ديال الخضره. دونك سي جوست كاستيون ديال فيبر ايكيليبر انتستينال. دونك الناس اللي باش يوكلوا البارف انا بور موا سي اون تري بون شوز, حيت الكلب كياكل بالطريقه الصحيحه. دونك سيرتو ملي كنعطيو الكلب ما خصوش ياخذ رجلين ديال الدجاج بزاف, حيت ملي كتعطي رجلين ديال الدجاج بزاف راه كدير واحد البروبليم ديال ليكيليبر انتستينال ما كيبقاش, والكلب ولا كيولي عنده بروبليم ديال كونستيباسيون. دونك سي احمد خصك ترجع. دونك الي او تيليفون. دونك جيسبر ان هاد لو سوجي يكون عجبكم. دونك كل واحد وكيفاش يبغي يغدي الكلب ديالو. دونك الا تبعنا الكروكيت سي براتيك. دونك وكيبان لنا باننا كنعطيو الكلب ديالنا كاع داكشي اللي غادي يحتاج اون تيرم دو نوتريمون. دونك غنعطيو كاع داكشي اللي غيحتاج, وسيرتو براتيك لينا حنايا. ونيساي توجور باش ناخذوا هذيك لا مارك المزيانه الهود كام. دونك مي اون فان دو كونت راه ما كنعطيوش لكلابنا كاع داكشي اللي غادي يحتاجوا. باغ كونطخ الا عطيناهم الا وكلناهم سولون لا ناتور ديالهم, سولون لاناتومي ديال الكلب, راه بيان سور راه ما غيكون حتى شي بروبليم. دونك حسن ناديل ا كومونتي ما بوبليكاسيون. دونك ما شفتش لا بوبليكاسيون ديالو. فوالا. دونك احمد تليفون نتسناوه تيجي الا كانت عنده شي افاده. مي خاصكم تعرفوا بان الناس اون فرانس وبيان اون اوروب ولا اون امريك دو نور راه بداو كيديروا دي بيتيسيون على اثر هذوك لي كروكيت لي اباز دو سيريال, ولاو دخلوا منظمات وحده اخرى صحيه عالميه اللي كتانكريمينا بيان سور هذوك لي كومون ديراج هذوك لي كروكيت اللي فيهم سيريال بزاف, كتقول بان فيهم لي ميكوتوكسين. وشفت ميم ان كاينين comment dirais-je, des sociétés qui fabriquent les croquettes هادو اللي ولا كيقول لك كوم كوا كيدير اون سورت داناليز على هادوك لي سيريال, وكيقول لك فوالا هاد لا كاليتي ديال هاد لي سيريال اللي جبت انايا راه ما فيهاش لي ميكوتوكسين, سوف كو كياخذ في هذاك لا كونتيتي كامله, كياخذ اون بيتيت بارتي هي اللي كيدير ليها لي زاناليز. دونك فور بوسيبل ان لي ميكوتوكسين يمشيو ليه في اون اوتر بارتي وما يكونوش ريبارتي في كاع لي كروكيت في كاع لي ساك. ريزون بور لاكال ان ملي كانوا داروا لي زاناليز لي كروكيت راه طحنوا لي كروكيت كاملين. دونك لو ساك دو كروكيت تطحن كامل, ما خداوش اون بارتي وطحنوها, لا تطحن لو ساك دو كروكيت كامل وخداو منه اون بارتي وشافوا لي ميكوتوكسين اللي كاينين ولقاو ان فيه دي ميكوتوكسين بزاف اللي كنعرضوا ليها كلابنا كياكلوهم. هذا سي جو بونس ان دوكيومونتير ديال فرانس 5
اكزاكتومون فرونس 5. نبوبليوه لكم في وحتى لي غلوسيد دونك راه كيما واحد الفيتيرينير انا اللي عجبتني قالت لهم كوم كوا كو كنعطيو الكلابنا ياكلوا كونتر ناتور كو الكلب يقدر يسانتيتيزي سي بروبر يا دي غام وي مي فيهم لاميدون كوميم فيهم لاميدون زيرو سيريال والبوم دو تيغ استاذ كرام بوفي ميم لو كونفيرمي راه سي ديكونسيي عند الكلب دونك وميم او نيفو ديال لي ليغوم راه نقدروا نلقاو فيها دي ميكوتوكسين حتى هي دونك حتى هي نقدروا نلقاو فيها دي ميكوتوكسين. هادشي علاش هذوك الناس اللي كيديروا ريجيم باغف راه كيعطيوك اللحم خضر دونك ما كيعطيوكش اللحم شي حاجه ما كيعطيوكش اللحم فاسد ما كياخذوش اللحم فاسد لا باغ كون كياخذوا اللحم مزيان دو لا فيوند نوبل كاينه دونك وهذاك البويون ديال شي يقولوا ليه ديال الخضره اللي كيديروا كيكون طايب وكما قلت لكم الخضره سا ريبريزونت كو واحد 2 ل 3% من هذيك لا كونتيتي اللي غادي ياكل كامله. دي جامي فيو اسي مفتاح شنو هو سي حسن ناديل والله لا سي ان بليزير ملي كنشوفوك معنا راه يلاه اليوم سلم عليك الدكتور بناني جليل كنت عنده اليوم في لو كابيني ديالو سلم عليك مزيان دونك نتوما من الناس اللي خدمتوا هاد لا باسيون هادي بور لو بليزير ماشي على اثر شي حاجه اخرى فريمون بور لو بليزير وكنعتزوا بكم. وانت السي حسن ناظر راه يكفينا فخرا انك باقي معنا وكتشاركنا انت لي كومونتير وكتشاركنا الاراء ديالك. الوغ باش نرجعوا فيت في واحد لو بوين سيتو الباغف سوفون الناس كيطرحوا السؤال شحال ديال لا كونتيتي ديال اللحم خصني نعطي للكلب ديالي. نقدر نجاوب انا اللي غنجاوب يلا جاوب انا على ما سمعت على ما فهمت ان بحال الكلب ديالك عنده 33 كيلو il fait pratiquement 33 كيلو هذيك 33 كيلو خصك توجدها ليه دونك وغتريبارتيها شاك جور في لا سيمين 33 كيلو في السيمانه لا الا كان الكلب ديالك فيه 33 كيلو باغ اكزومبل خاصو ياكل 33 كيلو ديال اللحم في الشهر دونك غير هذيك 33 كيلو ديال اللحم في الشهر نقدروا ناخذوا شي طروفه اللي خاص يقدر ياخذ كيلو في النهار. انا جو بونس كو سي با سا انا قريت قال لك اسيدي بون جو سي با ايسي فو فوار عشان الكلب بعدا كاين شاك شيان اتونسيون شاك شيان il a un métabolisme différent كاين des chiens qui sont actifs et qui nécessitent beaucoup plus de il y a des chiens qui travaillent le ring français l'hippo là je sais pas moi il y a des chiens qui sont au repos en général تيقول qu'il faut donner 7% ديال le poids de ton chien كلبك فيه 20 كيلو غتعطيه كيلو 400 ديال اللحم في النهار خصو ياكل كيلو حيت اللحم اون جينيرال فيه 70% ديال الماء دونك سا ريبريزونت داكشي اللي قلت 33 كيلو يقدر ياكل 1 كيلو يكالك في 33 كيلو هي 2 كيلو 2 كيلو 100 في النهار 2 كيلو 100 دونك كملوها بشي حتى رجلين الدجاج اللي تقدروا يتعطاو في الريجيم دايوغ بزاف ديال الناس كيعطيو رجلين ديال الدجاج هما ما تعطيهمش بوحدهم راه كما قلت لكم راه ليكيليبر انتستينال ديال الكلب ما كيبقاش عنده وكيتولي عنده لا كونستيباسيون الكلب كيبقى يتعسر دونك الوغ الرجلين ديال الدجاج لا فيريتي اون تيرم دو كومبوزيسيون سي با موفي فيهم بزاف ديال لا كوندرويتين ديال لا كوندرويتين والجلوكوزامين والكالسيوم وفيهم دي بروتيين وفيهم دي ليبيد. انا سورتو هاد الجلوكوزامين وكوندرويتين كتعجبني ودونك شحال هادي كنت جو ميزور لا كاليتي ديال لي كروكيت ما كنسول لا على بروتيين لا والو كنمشي ديراكتومون لا كوندرويتين بيسكو عندها ان افي كوندرو بروتيكتور il régénère هذاك لو كارتيلاج دونك il régénère surtout le كيعطي لو نوتريمون لو ليكيد سينوفيال اللي كيكون في اونتر الكارتيلاج لو ليكيد سينوفيال هو اللي كيغذي هذاك الكارتيلاج دونك خليكم مع السي لا درت لنا كور الميديسين قلت لك المهم ما علينا شيء وهي باش نرجعوا لبرجالمون عاوتاني الوغ كاين بزاف ديال الناس كيتشكاو كيقول لك البرجالمون سي ان راس فراجيل بلا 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 ها هو لبسوها تكاشط جاتو لا لاكسيتي ليغامونتير رجليه عواجو رجليه محلولين هادشي مناش دير ليه البنو اللي كنسمعوا عند دي بروفيسيونيل سامحهم الله تهضروا على لاليمونطاسيون لا حتى هاد لي براتيك خصهم يتحيدوا دونك هاد المشاكل هادو غالبا كتجي من لاليمونطاسيون دونك سي سوا ان شيان اللي كنعطيوه une nourriture de mauvaise qualité qui n'est pas assez bonne pour développer داك les cartilages ديالو داكشي soit parce que quand le chien grossit très vite sur alimentation ماشي peut-être sur alimenté حيت فاش كتعطي دوك les croquettes اللي فيهم بزاف ديال لي سيريال كاين بحال دابا
بون كنت نقول السميه ديال واحد لا مارك مي بون كتعطي واحد لي كروكيت فيهم صغار بزاف الكلب دغيا تيغلاض وكيتقال دونك ابخي دونك داك لو بوا بون ça cause des formations peut-être au niveau de ses articulations اكزاكتومون حيت لا كرواسونس اوسوز ما مشاتش متناسقه مع لا ميسكولاتور ديالو مع لو كور ديالو كامل. Et en plus, يقول لك le berger allemand c'est un chien de grand gabarit et en général pour les chiens de grand gabarit, il faut faire attention le calcium اللي كاين في les croquettes. يقول qu'il faut avoir un ratio ديال le calcium phosphore inférieur ou égal à 1 au maximum. بحال دابا كتلقى des croquettes فيهم 1.4% de calcium pour des juniors, تيقول لك c'est beaucoup pour le berger allemand. علاش؟ parce que العظومه ديالو يغروسيس très très vite et ça peut lui causer beaucoup de problèmes d'articulation. D'ailleurs, il y a certains éleveurs qui يعطيو من l'âge de 2 mois de l'alimentation adulte le berger allemand. غتجلس تليفون تسطا فوالا ورجع. Donc كاين des éleveurs qui يعطيو le berger allemand من l'âge de 2 mois des croquettes adultes. علاش؟ حيت فيهم moins de protéines, elles sont moins riches que des protéines juniors et font moins de calcium aussi, ce qui permet d'avoir la croissance harmonieuse. الكلب كيكبر بشويه, il se déforme pas Voilà. et il a pas des problèmes زعما كاين في لا كرواسونس ديالو. وميم سي اسمح لي سي احمد, كاينين دي باسيوني ولا دي زيلفور ولا دي بروبريتير ديال اللي كيكون عندهم كلاب كيشوفوا عنده واش الكلب عنده اون سورونغولاسيون ولا كيما عنده دي بروبليم دونك ولا الكلب ما عنده حتى شي بروبليم وكيبقى كيدوزيه بالكالسيوم كتولي عنده اون هيبركالسيمي اللي هذيك الهيبركالسيمي يقدروا يوليو عندها دي بروبليم داكشي اللي خايف منه غادي يطيح فيه. دونك اذا كنتي كتعطي اون بون اليمونطاسيون équilibré, c'est pas la peine باش تزيد دي كومبلكس فيتاميني ولا تزيد الكالسيوم في الماكله ديالو. Dernièrement, j'avais vu شي واحد كنلاح لا فوتو ديال واحد لو berger allemand وكان كيعطيه هذاك لي كومبليمون دو كالسيوم ديال بنادم et ça a fait que العظام ديال ses pattes avant elles se sont déformées. ميرسي اخويا سلم لي على السي جليل. اكزاكتومون راه كنت عنده اليوم في لو كابيني ديالو دونك راه فكرتو صراحه فكرتو بيامك العز كما قال وقال لي بكم كوا كو كان كيخدم بور لو بليزير. Voilà, donc c'est que depuis 40 ans, il n'avait rien du tout dans le domaine. Voilà, هذا هو البروبليم اللي كان واقع. دونك حنا on essaie vraiment de combler هذاك لو فيد ويكون عندنا واحد وكان اون اساي دو باش نبارطاجيو معكم يكون واحد ليشونج اللي تستافدوا منه ونستافدوا منه حتى حنا. راه بارفوا نقدروا نقولوا دي بيتيز, راه حنا راه ماشي دونك نقدروا نقولوا اخطاء اللي نتوما تقدروا تفيدونا تصلحونا. اكزاكتومون مونطال. بونسوار انت سيدي عقلت عليك هاد السيد هذا كيربي وقرا البوينتر مزيان. Alors donc c'est ça pour l'alimentation. Donc حتى les chiens اللي عندهم des chiens qui se déforment un petit peu من le train arrière وداك الشيء راه il faut être patient. Le berger allemand c'est une race qui grandit doucement. دابا انا تنشوف بزاف ديال الناس دازو عندهم كلاب يلاه تيبان لي دوك الرجيلات اللور هذا تيقول لك فيه ديفو خصو لونطرينمون. بالعكس لونطرينمون غادي يكمل عليه ولا لا صافي حيدو بيعو. انا واحد السيد تنعرفو بيرسونيلمون مشى شرا واحد الكلب زوين وطلع ليه مزيان وكان عاجبو وفاش دار 5 موا رجليه اللور بداو كيتحكوا ليه وداك الشيء كلشي شافو قال لي هذا زباله صافي عوج ما صالحش ما طاطاطات. كانت هذيك لا جوج اللي جات في ديك ليكسبوزيسيون اللي عيبوا عليها الناس بزاف. المهم هذيك اندري جيغو باري قالت لها ودي يفو لو ليسي غراندير. ليكسبوزيسيون اللي دارت بقات حتى الليل اللي درت في الشا اللي درت في الشا المهم ما علينا شيء ديال الغيس. هذاك شد داك الكلب باعوا لواحد السيد شد داك الكلب هزو ديك الساعات من ليكسبوزيسيون. D'ailleurs, il avait fait un bon classement. Ils ont mis l'exposition. باعوا لواحد السيد داروا في واحد الفيلا ما كيتريني به ما والو, خلاه يكبر تعطيه ماكله كوريكت. مشى دار عام مشى عنده لقى الكلب مقاد. فوالا راه هذا هو لو بروبليم كي سو بوز. قال لي درتي لي قال لي ما درت لي والو. هذا هو البروبليم كي سو بوز. وكنت كنديرو انا صراحه مع كاع الكلاب اللي دوزت كنت كنديرو سي كو انا مع ميرفيت صراحه ما درتوش. دونك كان فيها بروبليم كان فيها ان بروبليم. تبعت معاها مع الفيتيرينير. دونك عطيتها دي كروكيت اللي فيهم لا كوندرويتين. حاولت نعطيها اون اليمونطاسيون ايكيليبري. ما كانش دروج خليتها ترتاح. ما كانش فريمون لونطرينمون il n'était pas forcé. دونك عادي جوست لا مارش والكلبه تقادات. سوف كو كاين بزاف ديال الناس اللي كيعطيو لكلبهم الجران. دونك كلب
في طور النمو يلا كيقاد في لوساتور ديالو كتعطي الكلب الجران. دونك هنا غادي نخرجوا دابا على لو سوجي ونخليو دونك نهضروا على لو سوجي مره اخرى ديال هذا ديال كيفاش يتعاملوا الناس مع كلابهم. مشكله مي هذه القضيه اللي قلتي دابا فكرتني واحد السيد ديرنيغمون كان لاح في كازا بيرجالمون جو بونس واحد لا فوتو ديال واحد لا راديو ديال بيرجالمون دو 6 موا تيبان لك لا فوتو لا راديو ديال لي اونج ديال بيرجالمون دو 6 موا في كازا بيرجالمون وقيله جو ولا كازا ولا نوتر جروب وكيبان لك بان لي لا ستركتور ديال لي ليغامون ديالو مازال ما ملاصقينش مازالين بعاد ماشي حيت فيه ديسبلازي مازال الكلب ما تكونش فوالا اكزاكتومون لوساتور ديالو في طور النمو. مازال داكشي لي حتى ليغامون الكروكويت في الماروك دونك بلاتي سي مونطال دونك راه جبتك هو هذاك كيتعاقل عليك. دونك حتى الكروكيت في الماروك كلشي كيامن غا بروايه مهم فحال غا هو اللي اصلا هذيك لا مارك شبعانه مايس. دونك بلا ما نقولوا شبعانه السيريال هادوك ils sont bien positionnés côté marketing وفعلا عندك الحق كاين دي كروكيت qui sont meilleurs sur le marché. فوالا كاينين دي كروكيت اللي احسن منهم او رخص منهم ولكن انا بيرسونيلمون دابا راه غادي نقص من لي كروكيت بور كون سوا بيان كلير. غادي نقص من لي كروكيت ونوريكم الكوفر ديالي دابا غتلقاو عامر بالكبادي بالقلوبه ديال الدجاج بالعناق بالجناواح بلي كويز دو بولي. دونك كاع داكشي اللي اش غنقول لكم اللي مزيان. دونك فوالا وكما انا مع كلبتي دونك كندير واحد انا سكو جو في مع كلبتي اون براتيك لي سي كو كنوكلها شاك جور وكتصوم نهار في لا سيمين كتصوم. دونك ديما لو سامدي ما كتاكلش. دونك وما عندي حتى شي بروبليم. هادشي لقيتو من شفت بزاف ديال لي زيلفور ديال البيرج المون ولا ديال لي زوتر غاس اللي كيديروا كيقول لك فوالا كوم كوا كو خص الكلب ليستوما ديالو ترتاح من الماكله. دونك دوكو صافي بريسك دابا عام باش الكلبه ديالي كتصوم شاك سيمين. دونك ليله في لا سيمين ما كتاكلش. دونك بحال لاندي ماردي ميركودي جودي فوندردي غادا تاكل سامدي ما غتاكلش غتاكل ديمونش. كتسافر الجمعه وكترجع الحد لا ماشي كنسافر لا والله الا لقيت دونك انا درتها الكلبه ديالي دونك كتاكل 4 فوا في هذيك لي جور د لا سيمين عندنا 7 جور 4 فوا كتاكل د لا فيوند كرو. دونك en bonne quantité donc ça dépasse parfois كنعطيها 100% de la viande crue parfois et 2 jours كنعطيها الكروكيت نهار كتصوم ونهار بيان سور كتاخذ الاجر مزيان. هاي تنقول لبنادم في يو اس اي ستازن روايال كان تيضحكوا عليا والله ويا راه كاين دو سيت ويب الا بغيتو تعرفوا لا فالور ديال لي كروكيت ديالكم. لا ماشي تعصبت راه بصح والله حتى بصح. كاين dogfoodadvisor.co.uk و allaboutdogfood.com هاد لي دو سيت كتدخل لهم كتعطيهم لا مارك لا غام ديال لي كروكيت ديالك وتيعطوك ان سكور سور 5 وتي اناليزوك لا كومبوزيسيون تيقول لك علاش خايب وعلاش زوين. احنا صاحبي واش الكلب كيبدا الكلب هذا كروكيت راه بحال كيبدا بمايس غلوتين دو مايس الصوجا غلوتين ديال الصوجا ماشي حوايج اللي كتوكل الكلب ديالك النخاله تو سامبلومون. دونك راه كومون ديراج كنخرجوا على كلابنا وكما قلت لك هاد لا مارك هادي اللي جبتي راه ميم واحد انا ميامو مشى حتى لكندا ونسول على لي كروكيت ولقاها انها كلاسي باغمي زعما هادوك لي مارك العيانين ديال بصح. فوالا دونك جيسبر نكونوا فدناكم. الا كانوا عندكم دي بروبوزيسيون الله يبارك فيك السي مونطال الله يبارك فيك. دونك سي ان بليزير باش نتلاقاو معاكم. دونك جيسبر ان السوجي ديال اليوم يكون يعجبكم اشاك فوا. دونك غادي نحاولوا نهضروا على ان سوجي. دونك وحاجه اخرى بارابور لي كروكيت حاولوا تقراو شنو كتعطيو لكلابكم. حاولوا تعرفوا شحال كاين فيها ديال اللحم ولا شحال فيها ديال الدجاج ولا شحال فيها ديال الصومون ولا شحال فيها ديال دونك حاولوا تقارنوا وحاولوا تعرفوا شحال فيها ديال الجلوسيد. بون عرف شنو كتوكل على الاقل كلبك وحاول تقرا وتعرف دير باغ اكزومبل دير لي مالادي كوزي باغ لي كروكيت شيان. دونك بحال هكا راه غتشوف داكشي بزاف ايكو في لي كابيني les vétérinaires donc ça représente 50% à 40% ديال motifs de consultation عندهم بسبب l'alimentation industrielle. مهدي اوبال دونك ايمونطال عماد يوسفي تبارك الله عليكم ميرسي بوكو حبابنا. دونك اون اسبير نكونوا فريمون فدناكم. دونك تحملونا مره
شكرا جزيلا على التتبع ديالكم، وان شاء الله دائما غادي نكونوا عند حسن الظن ديالكم في لو جروب ديالنا، لي الجروب ديالكم كاملين كازا بيرجي المون، راه سا نو ريبريزونت ميم ماشي غير كازا مي سا ريبريزونت لو ماروك كامل. فوالا ميرسي. تبارك الله عليكم، تبارك الله موضوع عليكم. زوين. يلا تهلاو لي في رواسكم.